حدثت هذه القصة في منطقة الدنفقة بسوهاج في مصر عام 2017، حيث كان يختفي كل بضعة شهور طفل من القرية ويبحثون عنهم والقرية صغيرة، ومن الغريب أنهم لم يعثروا على الأطفال ولا يظهر لهم أي أثر. فأول يوم قد اختفى طفل اسمه محمد وكان عمره 3 سنوات، وبحثوا عنه في كل مكان ولم يجدوا له أي أثر، فقاموا بإبلاغ الشرطة وجاءت الشرطة وبحثوا عنه لكن دون جدوى. وبعد حادث الخطف هذا بشهور قليلة اختفى طفل ثاني اسمه أحمد وكان عمره 4 سنوات، بدأوا يبحثون عنه وكذلك لم يجدوا له أثر. وقد استغرب رجال الأمن من عملية اختفاء الطفل الثاني بعد بضعة شهور قليلة من اختفاء الطفل الأول، فيوجد شخص ما يتعمد خطف الأطفال. وبعد مرور شهور قليلة من خطف الطفل الثاني تم اختفاء الطفل الثالث، والغريب أنه كان كل هؤلاء الأطفال المخطوفين من نفس العائلة. أصبح جميع الناس في القرية يعيشون في رعب مستمر ولا يجعلون أولادهم يقتربون من باب البيت على الإطلاق. وكان البحث مستمر عن الأطفال ال3 لكنهم لم يجدوا لهم أي دليل على وجودهم، حتى أن رجال الأمن بدأوا التحقيق مع العائلة نفسها لأن الموضوع كان غريب جدا. فقالوا لهم: هل عندكم صقر؟ هل يوجد أحد عدو لكم؟ قالوا: لا أبدا. فقالوا لهم: هل عندكم مشاكل قضايا أو ورث على أرض أو على شيء؟ قالوا: لا أبدا. فقامت الشرطة بالتحقيق مع كل أهالي القرية لأن عددهم قليل جدا، فمن الممكن أن يجدوا حل للمشكلة، لكنهم لم يجدوا شيئا. وبعدها بشهور قليلة اختفى الطفل الرابع، وهنا أصبح الموضوع أكبر بكثير ولا يجب السكوت عنه. فقامت الشرطة بتوزيع رجال المباحث والتحري وظلوا يفتشون بيت تلو الآخر، واستخدموا الكلاب البوليسية لتتبع الأثر، واستخدموا جميع الوسائل التي من الممكن أن تدل على دليل لسبب اختفاء الأطفال ال4، وبدأوا في البحث. وكانت هذه القرية معزولة عن القرى الثانية، فلو أن أحد من القرية هو من قام باختطاف الطفل فسيظهر وقت البحث، لأنهم وضعوا منذ بداية اختفاء الطفل الأول والثاني نقاط تفتيش على أطراف القرية، ولذلك هم متأكدين من وجود هؤلاء الأطفال داخل القرية. فقاموا بإخضاع جميع البيوت والمزارع والأراضي في هذه القرية للفحص. وأثناء البحث لاحظ رجال الأمن أنه في اليوم الثاني من اختفاء الطفل الرابع كانت هناك سيدة تقف على سطح أحد المنازل وتراقب عملية بحث الشرطة عن الأطفال، وعندما رآها رجال الأمن نزلت مباشرة من السطح. وكانت الشرطة لم تقم بتفتيش هذا البيت بالفعل، فذهبوا مباشرة نحو البيت وطرقوا الباب ودخلوا، وقالوا لهم: أين المرأة التي كانت تقف فوق السطح؟ قالوا: نعم، هذه فلانة. قالوا لهم: ما مدى قرابة هذه المرأة للأطفال؟ هل لها معرفة بهم؟ قالوا: نعم، فهي عمة الأطفال. فدخلوا وبحثوا عنها لكنها اختفت، فقد خرجت من الباب الثاني ولم يراها أحد. هنا علمت الشرطة أن هذه المرأة وراءها شيء ما، فقاموا بتفتيش البيت وصعدوا فوق السطح، وكان السطح فارغ وليس فيه إلا قطع من الخشب يستخدموه للفرن الطيني، ورأوا أن الفرن مشتعل بالفعل وفيه دخان، والدخان به رائحة غريبة عليهم وليست رائحة خبز أو طبخ على الإطلاق. فقالت لهم العجوزة التي هي أم زوج هذه المرأة التي كانت فوق السطح: والله أنني لا أعرف ماذا كانت تريد أن تفعل. وهنا قامت الشرطة بإطفاء النار من الفرن وأخضعوه للفحص ليروا ماذا يوجد داخله. وعندما أطفأوا النار وقاموا بإزاحة الرماد هنا كانت الصدمة، فقد وجدوا عظام وبقايا الأطفال ال4 موجودة في داخل هذا الفرن. فتوجهت الشرطة
مباشرة وظلت تبحث عن هذه المرأة في كل مكان، وقد وجدوها في النهاية مختبئة وراء أحد الأعمدة في نفس البيت، فألقوا القبض عليها مباشرة واصطحبوها لمركز الشرطة، وبدأت التحقيقات معها وقالوا لها ما هي قصتك اعترفي. قالت أنا التي خطفت الأطفال. قالوا لها هل عندك أطفال؟ قالت نعم عندي 3 بنات والله لم يرزقني بالأولاد. قالوا لها لهذا السبب خطفتيهم؟ قالت لا. قالوا لها لماذا خطفت الأولاد إذن وقتلتيهم؟ قالت لهم أنا أنجب فقط البنات، ودائما نساء القرية وخصوصا عمتي التي هي أم زوجي تعايرني بأنني لا أنجب سوى البنات، وتهددني أنها سوف تزوج ولدها مرة ثانية، وكان لديها غرض آخر في معايرتي بأنني لم أنجب سوى البنات، وقد استغلت ذلك في هذا الموضوع. قالوا لها أي موضوع؟ قالت أنا قمت بخطف الأطفال بناء على طلب عمتي التي هي أم زوجي، فقد قالت لي أريدك أن تخطفي أبناء إخوتك. فقالوا لها لماذا أم زوجك حاقدة على إخوانك؟ قالت لأن أم زوجي قبل 20 سنة كان لها قصة مع عائلتنا، فقد كانت تتهم إخواني ووالدي في السابق أنهم وراء اختفاء أحد أبنائها الذي اختفى في ظروف غامضة، لكن الإشاعات كانت تقول أن عائلتنا هي السبب وهي وراء اختفاء هذا الولد وأنهم قتلوه مع أنه كان صديق إخواني الكبار. لذلك هي وجدت أنها فرصة وقالت لي أنا سوف أتغاضى عن موضوع أنك لا تنجبين إلا بنات بشرط أنك تنتقمين لي من إخوانك. وكانت أم الزوج خبيثة جدا وتعرف جيدا أن هذه الزوجة غبية وخفيفة القلب وأنها ستخضع لها في كل شيء. وبالفعل قالت لها أم الزوج أول شيء تبدأين به أول واحد من إخوانك فأحضري لي واحد من أبنائه. وبالفعل ذهبت هذه المرأة وأحضرت أحد أبناء إخوانها وكانوا يثقون بها، فقد ضحكت عليهم وخدعتهم وقامت باستدراجهم عن طريق أنها ستلعب معهم لعبة الشرطي واللص، فتقول له ما رأيك أن نذهب ونلعب لعبة الشرطي واللص داخل البيت وفي السطح؟ فيقول الولد لا حسنا يا عمتي ويذهب معها ويدخل البيت، وعندما يدخل البيت تقوم هذه السلعوة وتمسك برقبته أو تغرقه في الماء حتى يفارق الحياة وتسلم الجثة لأم الزوج لكي تتأكد من أن الطفل قد مات بالفعل. وبعد ذلك تأخذ هذه السلعوة والطفل وتضعه في الفرن، وقبل أن يقبضوا عليها كانت النار مشتعلة بالفرن ولم تنطفئ لمدة أسبوعين. وظلت هذه المرأة كل بضعة شهور تستدرج طفل من أبناء إخوانها بنفس الطريقة وعلى مدار عام كامل وهي تفعل هكذا. وتم كشفها عندما كانت تجلس فوق السطح لتتأكد من أن جثة الطفل الرابع أصبحت رماد. تم إحالة الزوجة السلعوة التي تسمى حنان وكذلك والدة زوجها التي تسمى أفناد للنيابة، وقد اعترفوا بجميع الجرائم التي ارتكبوها وتمت إحالتهم للمحكمة التي من المؤكد أنها ستحكم عليهم بقدر ما فعلوه من إجرام. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام وإلى اللقاء.